هاي شباب سبايا، احنا بعدنا بدرس الفانكشنز. رح نحكي اليوم بفكرة الدومين اوف ديفينيشن. أول ما بلشنا درس الفانكشن إننا إذا بدنا نعبر عن الفانكشن بنعبر عنه بهيدا الشكل. مثل ما ملاحظين real life examples، لأنه الرياضيات مش بس بالنسبة لنا x y. خلينا نشوف الفانكشن نحن كيف كل يوم عم يمرق معنا حتى بالمطبخ. هيدي البيضة وقت ما تقليها بتصير بهيدا الشكل. الشكل الأساسي لإلها اسمه input. تحت تأثير الغاز اللي هو الفانكشن بالنسبة لإلي صار هيدا الاوتبوت تاعنا. نفس الشيء بينطبق على الرايس، على الرز، مثل ما انتم شايفين هون الرز تحت تأثير الغاز اللي هو الفانكشن. ليك كيف الشكل بتحول. نفس الشيء عند الشكل الدجاج هون ني منا حطيناه على الغاز، ليكوا الشكل تاعه كيف صار. الدومين اوف ديفينيشن اللي انا عم نحكي لكم عنه هو الانبوت. الاوتبوت بنرمز له بكلمة تانية اسمها رينج. فاذا انبوت او دومين نفس المعنى، اوتبوت او رينج نفس المعنى. هلا بلشنا بالنوع الاول. كيف بيجي السؤال على هيدي الفكرة؟ بيقلي determine أو بيقلي find the domain of definition of function f. لاحظوا الفانكشن اللي أنا عطيتكم إياه لا في بقلبه لا fraction ولا radical. لاحظتوا شغلة؟ لا عندي لا راديكال ولا فراكشن. بهيدي الحالة الفانكشن اللي أنا عطيتكم إياه اسمه polynomial function. فإذا polynomial function هو عبارة عن function ما في بقلبه لا راديكال ولا فراكشن. الدومين تاعوله ببلش من الماينس انفينيتي وبينتهي بالبلس انفينيتي. ومثل ما بتعرفوا الانفينيتي على طول open intervals. نشوف example تاني نفهم الفكرة أكثر. function ما في بقلبه لا راديكال ولا فراكشن، يعني فينا نقول عنه polynomial function. إذا طلبت منكم اطلعوا الدومين ببلش من الماينس انفينيتي وبينتهي بالبلس انفينيتي. دايما الانفينيتي open in all cases. Another time guys أما أعطيكم polynomial function. كيف عرفتوا polynomial؟ لا راديكال ولا fraction. So domain of definition ببلش من الماينس انفينيتي وبينتهي بالبلس انفينيتي. هيك شباب صبايا أخذنا أول نوع حكينا عنه. إذا عندي polynomial function على طول الدومين رح يكون ببلش من الماينس انفينيتي وبينتهي بالبلس انفينيتي. هلا رح أحكي عن نوع جديد. إذا عندي fraction. شباب صبايا إذا عندنا fraction القصة رح تختلف عن البولينوميال. اللي رح أعمله هلا رح آخد الدينومينيتور. الدينومينيتور اللي هو x minus 2. دايما الدينومينيتور من نحن ونصف الثامن ناخده does not equal to 0.
تخلوا الإكس مطرحها وبتاخدوا الماينس 2 على المية الثانية اللي هي بتصير بلس 2. هلا إذا بدي أكتب الدومين أوف ديفينيشن ليك وهيدا الشكل رح نتناقش فيه خطوة خطوة. عرفنا إنه الإكس ممنوع تكون بتساوي 2، يعني الإكس فيها تكون أي عدد إلا الرقم 2. R هي set of all real numbers، يعني أي عدد بدي إياه فيني آخده. الماينس معناتها هون ما عدا الرقم 2، فإذا هون set of all real numbers فيني آخد أي عدد بدي إياه إلا أو ما عدا، عشان هيك حطيت إشارة الماينس، ما عدا الرقم 2 مش مسموح آخده. هيدا أول فورم للدومين أوف ديفينيشن. فيني أكتب الدومين بطريقة تانية، تعالوا نشوف أنا وياكم كيف هيدا الطريقة. نحن اتفقنا إنه أي عدد فيني آخد إلا الرقم 2. هالمرة رح استعين بالنمبر لاين. من نحن وصغار بنعرف النمبر لاين بالنص زيرو، من بعد الزيرو الأرقام بالزائد، وقبل الزيرو الأرقام بالناقص. فيني آخد أي عدد إلا الرقم 2. فشوفوا شو رح اجي اعمل عند الرقم 2، رح اعمل له شيدنج، يعني انا ممنوع اخده لهيدا العدد. شيدت، فاذا ممنوع اخد هيدا العدد. الارقام اللي قبل الاثنين عم يروحوا كلهم على جهة الماينس، فينا نقول رايحين عند الماينس انفينيتي، واللي بعد الاثنين رايحين عند البلس انفينيتي. كيف بدي اكتب الدومين اوف ديفينيشن؟ رح اخذ كل الارقام من الماينس انفينيتي ل2. ليش ال2 فتحتها؟ لانه ممنوع ناخذ نحن الرقم 2، والانفينيتي بكل الاحوال لازم تكون open. وفيني اخذ من الاثنين للانفينيتي. الانفينيتي مثل ما بتعرفوا على طول open. الرقم 2 ليش فتحته للانترفال تعوله؟ لانه ممنوع اخده من الاساس. عشان طلع عندي 2 انترفالز رح احط بالنص بيناتهم اشارة يونيون. فاذا كتبتوا الشكل الاول صح، واذا حبيتوا تكتبوها بالشكل الثاني كمان صح. خلينا نتدرب اكتر على الفكرة. عندي فراكشن بس بتطلع على الدينومينيتور. هيدي اكيد بتذكركم بشيء قديم كنتوا تاخدوه اسمه difference between two squares. إذا عملت factorization x square بنقسمها x بx، التسعة تتقسم 3 ب3، مرة بلس مرة ماينس. رح اخذ اول براكت does not equal ل0، ورح ارجع اخذ ثاني براكت does not equal ل0. منحل اول equation ومنحل ثاني equation. بدي اكتب هلا الدومين. الدومين مسموح اخذ اي عدد ما عدا الزائد 3 والناقص 3. كرمال هيك كتبت R يعني مسموح اخذ اي عدد. الماينس معناتها هون ما عدا except ما عدا الرقمين اللي هن زائد 3
وناقص 3. برجع بأكد الآر هي مجموعة كل الأرقام ما عدا فيني آخذ أي رقم ما عدا الزائد 3 والناقص 3 حطيتهم بقلب بارانتيسز. هيدا الشكل الأول اللي فيني اكتب فيه الدومين. فيني اكتبه بشكل ثاني. الشكل الثاني بيسكلي رح يعتمد على النمبر لاين. مثل ما ملاحظين راسمة قدامكم نمبر لاين بالنص زيرو، الأرقام اللي بعد الزيرو بالزائد والأرقام اللي قبل الزيرو بالناقص. مسموح آخذ أي عدد ما عدا الناقص 3 والزائد 3. شوفوا شو رح اجي اعمل عند الناقص 3 والزائد 3، عملت لهم شيدد انه ممنوع نحنا ناخدهم. شوفوا شو رح يصير عندي. عم قسم الرسمة، إذا لاحظتوا رح ارجع عيد الرسمة شوي قدامكم. طلعوا هيدا أول جزء، هيدا تاني جزء، وهيدا ثالث جزء. هون الأرقام عم تروح على جهة الماينس، بس نحن ما بنعرف لوين الأرقام بتنتهي، عشان هيك حطيت ماينس انفينيتي. هون الأرقام عم تزيد، بس نحن ما بنعرف لوين الأرقام رح توصل، كرمال هيك حطيت زائد انفينيتي. كيف بدي اكتب هلا الدومين؟ اعتبر هيدا الجزء الأول ببلش من الماينس انفينيتي بيوصل لهون، يعني بيوصل عند الناقص 3. الانفينيتي اوبن والناقص 3 كمان اوبن، ما نحن عاملين عليها شيدنج من الاساس، نحن قايلين كمان ممنوع ناخدها من الاساس. هيدا اول جزء. نجي هلا للجزء الثاني، ليكو عم يبلش من هون بيوصل لهون، يعني عم يبلش من الناقص 3 وبيوصل للزائد 3، بس احنا قايلين ممنوع ناخدهم، كرمال هيك بيفتح الانترفال عليهم. الجزء الثالث والأخير يا حلوين ببلش من 3 وبيوصل للزائد انفينيتي. بكل الأحوال الانفينيتي اوبن، ال3 بما انه ممنوع ناخدها عملتها اوبن، ليكو طلع عندي 3 انترفلز بفصل بيناتهم باليونيون ساين. هيدول شباب صغار أول نوعين بالدومين أو definition. أكيد بعد في أنواع تانية إن شاء الله رح نحكي عنهم بالفيديوز اللي بعد بالتفصيل. شوية براكتس منكم وإن شاء الله كل خير بيصير.